اللهم آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. انتهى بنا الكلام على إحرام الإنسان من الميقات لمريد الحج والعمرة بحسب النسك الذي نوى أن يتنسك به، إما قران أو إفراد أو تمتع. وسبق الكلام أن التمتع أفضل الأنساك الثلاثة لمن لم يسق الهدي، ومن ساق الهدي فليس له إلا القران لفعل النبي عليه الصلاة والسلام. قال: لو استقبلت من أمري ما استدبرت لأحللت بعمرة، ولو أني سقت الهدي لجعلتها عمرة، يعني أني جعلتها تمتعا، حتى يجبر بذلك النبي عليه الصلاة والسلام خواطر أصحابه الذين رأوا النبي عليه الصلاة والسلام على إحرامه وأنهم سيحلون من إحرامهم لأنهم كانوا متمتعين. فذكر النبي عليه الصلاة والسلام ذلك أن فعله هو الصحيح، وأنه أفضل شيء لمن لم يسق الهدي. وإذا وصل الإنسان قبل أن يصل إلى مكة فإنه يستمر بالتلبية حتى ينظر إلى عين الكعبة، فإذا نظر إلى الكعبة قطع التلبية. هذه هي السنة. وتحية المسجد الحرام هي الطواف بالبيت، والطواف سواء كان الطواف طواف عمرة للمتمتع أو كان طواف قدوم للقارن والمفرد، فإنه يشرع للحاج أن يكون مطبعا. والارتباع بالإحرام أن يكشف كتفه الأيمن ويجعل طرفي ردائه على عاتقه الأيسر، أن يكشف كتفه الأيمن ويجعل طرفي ردائه على عاتقه الأيسر، هذا هو الارتباع. والارتباع يكون على كل أشواط الطواف السبعة، يبدأ من الحجر الأسود وينتهي بالحجر الأسود، تعتبر هذه طوفة واحدة. وبذلك يكون قد إذا انتهى من الطواف فإنه يشرع له الدعاء، والدعاء مفتوح لكل ما ألهم به الإنسان من خيري الدنيا والآخرة. وإذا قرأ الإنسان شيئا من كتاب الله وهو على طوافه فإن ذلك حسن لفعل بعض السلف ذلك. وإذا كان بين الركنين، الركن اليماني والحجر الأسود، فإنه يشرع له قول: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وإذا انتهى من الطواف يشرع له استلام الحجر الأسود بعد الانتهاء من الطواف وقبل صلاة الركعتين. هذا من السنن التي يغفل عنها كثير من الناس، وإن لم يتيسر له فليس عليه شيء، فيكون بذلك قد انتهى من طوافه. وبذلك يشرع له صلاة ركعتين يقرأ فيهما بسورتي الإخلاص، في الركعة الأولى بعد الفاتحة قل يا أيها الكافرون، وفي الركعة الثانية بعد الفاتحة بقل هو الله أحد. ويشرع له بعد أداء الصلاة أنه يشرب من ماء زمزم لفعل النبي عليه الصلاة والسلام، ويتروى، يعني يكثر من شرب الماء حتى يحس أنه قد تضلع، أن الماء قد ملأ أضلاعه. هذا هو من السنن الثابتة عن النبي عليه الصلاة والسلام. ثم بعد ذلك يبدأ بالسعي مبتدئا بجبل الصفا، فيصعد الجبل حتى ينظر إلى الكعبة، فإذا نظر إلى الكعبة كبر 3 مرات ورفع يديه تاليا قوله تعالى: إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. نبدأ بما بدأ الله به: الحمد لله الذي صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. ثم بعد ذلك ينحدر من الجبل، وبعد أن يسوي إحرامه لأنه انتهى من الانطباع. ثم بعد ذلك إذا وصل إلى بداية العلم الأخضر وليس معه رفقة من النساء فيشرع له الرمل، وهو شدة في الإسراع قدر الاستطاعة، وإن لم يكن مستطيعا ذلك فيمشي حتى يصل إلى نهاية العلم الثاني، وما بين العلمين الأخضرين يعدو عدوا سريعا،
ثم بعد ذلك يكمل سعيه حتى يصل إلى جبل المروة، فيفعل مثل ما فعل في جبل الصفا، يستقبل القبلة، وهذا من السنن. فيقول ما قال الله جل وعلا: إن الصفا والمروة من شعائر الله إلى آخر الآية. ثم يقول: الحمد لله الذي صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. ثم بعد ذلك ينحدر حتى يصل إلى الصفا مرة أخرى. فالسعي بين الصفا والمروة هذا الشوط، ومن المروة إلى الصفا شوط ثانٍ حتى يستكمل 7 أشواط، وبذلك يكون قد أتم عمرته إن كان متمتعا فيقصر من شعره. لماذا لا يحلق؟ لأنه عنده حج قريب يبقيه للحج فيحلقه في الحج أفضل، فيتعين عليه قص الشعر. بالنسبة للمرأة تقصه بقدر الأنملة، وبالنسبة للرجل يقصر شعره يخففه، ثم بعد ذلك يلبس ثيابه وانتهى من عمرته، ويكون بذلك قد حل من إحرامه وحل من عمرته حتى تأتي أيام الحج فيحرم ملبيا بالحج بعد ذلك. وبالله التوفيق، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.